محمد قاسم نجم منتخبنا الوطني، اللاعب اللي حاليا جميع جماهيرنا العراقية تتمنى ان يتواجد مع منتخبنا الوطني. تعالوا نشاهد شنو قدم هذا اللاعب. قدم اداء ومستوى ما شاء الله عليه، ولكن شنو موضوعه ويا القائم؟ والله العظيم لاعب يملك لمسته الخاصة. شاهد وياي شنو قدم عزيزي المشاهد، ولا تنسون متابعة الحساب. محمد قاسم حاليا مطلب جماهير، يعني جميع جماهيرنا العراقية حاليا جاي تطالب باللاعب محمد قاسم. ان شاء الله ياخذ فرصته مع منتخبنا الوطني. لا ننسى حاليا اذا استمر على هذا الاداء والمستوى اكيد راح نشوفه بالايام القادمة مع منتخبنا الوطني. الله عليك يا محمد.